أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أية مثلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقف ربي الصيام نون لقف ربي القيام نون. أية مثلا أين سري والصيام إنسيم إجماس بصفة عامة en général نغ بصفة خاصة مري ليوزان سيوت الصفة تمجرد التقوى أذيلي العبد تقي الله ولكن ديني تقي الله يحميك الصفة حب سيدي ربي غنسيك ربي جميعا وذوي ذاك يسعى الصفة كامل جاي جنة إذن سيدي قرن وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. غير وياث غير جنة إهجاء للمتقين قد يسعى الصفة للتقوى. ما دين التقوى غاية مثلا أن تجعل بينك وبين غضب الله حجاب. أسخمض الحجاب يقالك دوينا يصغض بن سيد ربي، أسخمض الحجاب يقالك دوينك يحرم سيد ربي الخالق سبحانه وتعالى. السجين يتمثل الصفة يقول سيد ربي سبحانه وتعالى الأنبياء الرسول يقوم زواروا أرميدان قالوا يسيدوا الصاء المؤمنين يقرب قواليس عزيزا ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أقوى سيدي ربي ما دين ذا يتمثل التقوى أدقر سيدي ربي نزدخل قويه دائما أتسويد نزدخل قويه أما كنت سوايد كأنه أتسعود المراقبة سيدي ربي خزر كان أو السب والسلم صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل اسمه بروح غرف مرتنا اليمن ذا شو ما سيدي والسلم التقوى إنيس يا معاذ اتق الله حيثما كنت. أقوى سيدي ربي أن إذا تبغى الثيير إذن تساقين الصفة يسمو الصين المؤمنين اللي هذا السنية مثلا ما تقوى سيدي ربي تقدر تدخل الخطرية وتخدم ذلك بين نديرين كاين معناه تصعيب المراقبة ينس. قال الرسول صلى الله عليه وسلم أعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وكان يكشف ذا في المقام للإحسان. عبد سيدي ربي ما كانت شوية متشوية ظلنا عقيم إنسان يتشويكين دائما وأبدا أقبل تخدم الكرام قالت سيدي ربي دائما سيدي ربي يدير خاطري ما تخدم يوث التمثال لما تقدم تخدم الكرام يقول العمل خزر ماذا قلنا غدوي ذي الحسنات ذي الأجر داويد ديك شنو ماذا قلنا ذي الذنوب داويد ماذا قلنا ذي الأجر قدم الزات ماذا قلنا ذي الذنوب داويد وخر السنة وقيد ميزان غدي جا سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى باش أنا البح الدنيا أنا البح يا خضر وين يكتب عنا فريديس أزدف كتب عشتي الهاني الدنيا أزدف كتب جنة دي خضر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ماذا قلنا وين تبعان السفاقين التقوى يتسوى ربي يقدر تصدقي الخضريس إن أتت الشوفوا غادي كل كربوين دام الركوي يكشم كربوين يدي الزين في اللاسنا كربوين يتدي تبعان وين أوليها إن أتت الشوفوا غادي بالسلامة إن دوات الرزق وين دوري يفنيها كجنا. إذا السفاقين التقوى تسجن يحب سيد ربي يحب الأنبياء يحب المؤمنين وتسجن يكشفون غثافات إذا سيد ربي دي خطري أقعد سيد ربي دي الوالديني أقعد سيد ربي دي الدرياي أقعد سيد ربي دي الجيراني أقعد سيد ربي ذي خدمة أقعد سيد ربي دي المال الغير النظام وتقول كتعيش دي حرام أعبض يشوفوا غير وين أريق بياري يعقي وين نديري يتسوي غير جهنم مثلا الشهوات النفسية تسقق الطين فافيس يقذ ناقيك كجنا يقول صلى الله عليه وسلم أخوف ما أخاف على أمتي اتباع الهوى وطول الأمان. ماذا قلنا الشهوات النفسية العبد تقوي هيلس أتشوف غير الطيام هي قناقي كما يثلاثن. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. إذن التقوى يتمثل أغترز ربي جميعا ثانيا يقال أتيدن الجالس داخل خطرنا أما يوزن العابد
اما اوريوزا مالا الثلاث مرة جماد ديكار بالصفر الصباح حاشا ماذا قلنا ذي هذه تعسي من نسوس ديك الشمالي حرام داخل الجيلينس اتعيش الشويط النحياي واتعيش شويط النحياي يضاف لك سيدي ربي ولا ما تعيش سواطاس الحرام يوظف لك سيدي ربي. البركه يتساكيت على النحياي، البركه في الحلال كقرنيت مثلا النبي صلى الله عليه وسلم يقال اللهم ارزقني وقنعني بما رزقتني وبارك لي فيه. ربي رزقي تقنعضي شويه نقيد رزقه اكديفك القناعه وكذلك يبين لك يديفك كيقولنا ما تقرأت سيدي ربي ديال خاطري دائما تتوضد دائما تسرق تقرصي شويد عاقل سيدي مالك باللي حاجه تذات العين على سعدير وكيتسجل ربك شمال ديال الطريق التقوى. اي مثلا الصفه نظن انا ردنا بفضل الله ورحمته انظر وين يزامن المفطرات دشرة اسيس فضرن رمضانيس وقبل اللوان اسيس خسر رمضانيس اسيس فسد رمضانيس الى وين مقارن المفطرات الماديه الى وين مقارن المفطرات المعنويه والشمال كل التفاصيل هي مثلا. ولكن انا عقيب اليوم ثيقان الى قادت تيقال العبد الزدخي الخطر يسير وين مقارن المفطرات الماديه اين ما تفقد الجساك الشهوات النفسيه ذي دوام إماكيا أكتسي تاكل الشهوات النفسية والجزالة ذي رمضان ذي من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. الإنسان الذي يمتنع أما في الماكلة أما في السيد أما في الشهوات النفسية إذن تلقى المفطرات المادية تلقينا نعلم يستمر ونزرات. ولكن أين فرق نركز أكثر مثلا المفطرات المعنوية تلقى يودي قال العبد ديال الخطريس اليوزوم يعني تخدم المفطرات المعنويه مالكش يعبد بين ديوين ايجا ديال الذنوب ديال هذه الشم ديال المعصيه هذه يعصو سيدي ربي وهذه السيد رمضانيش بلا ما ذاك ما يزرع الى قد يزرع باللي سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى يفرض الشهر من رمضان باش هذا ربي ماشي الماكله ما كنتش اذا المقصد ان رمضان باش تفتكس ولكن يند أتصبر ما فيني لند يحياي باش تقرب ماريني لند الحرام إن أتصبر أتشين الصفاقين الصبر وذا ولفكو رجل غف الصبر أجيني كجيت مثلا وتشوف تروح حالة في الجنين جاي مكيا مكتسيت سبحانه مدري عشان الصبر اللي قال سيدي ربي سبحانه وتعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب بس نفكي الصابرين رجل بغير حساب. يقدر الرسول صلى الله عليه وسلم أدي قال سيدي ربي قبليش كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. كل عمل ابن آدم مرة يسعى الرجل اسم معلوم ولكن إلى الصيام إلى الرجل حاجة كيفي ويان وكان كان سيدي ربي يقزران العبادة كان الصيام خطر عبادة باطنية حاجة ربي تشي ويان وقزران ما توزامر وقزران فاشل في توزامر ما وكزر ما تسعى الإخلاص نغاية إذن تسيد ربنا ريجازين فالفيسيس كينا إذن أيت مثل المفطرات المعنوية تشيكين يكسدورون يعبد سيد ربنا الخالق سبحانه وتعالى يكسر يمكي ما كتسي باش نتقرب ذا وين أين لن دي حياة أنصبر فلاس باش ونبعد فين لن ذي حرام. معناه المفطرات المعنويه مثلا انظر باللي الشهر رمضان يروح باش هذا غير ربي باش نوي الاخلاق ديس غير ربي ادنو غير صفه النبي صلى الله عليه وسلم باش يكشفون يعرف صفه النبي صلى الله عليه وسلم الشهوات النفسيه. اذا سيدي ربي في رمضان ينكشف الشهوات النفسيه هي راس الطرف اذا يشنو فايده ثمسه الصبر والسنة راه تعاود ضد الحساب الإيماني وتقيض وين يقول النبي صلى الله عليه وسلم. الصفة أي مثلا استفضار الصائم ديال رمضان جميع المعاصي القصد ديال رمضان القصد للصيام نس فسدت الصيام نس خزر كانوا شبيح النبي صلى الله عليه وسلم قال من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. من لم يدع قول الزور والعمل به
إن ماذا قلنا أثو خبرنا في بيان إدي فغن قبيا الزور معناه من الإجويرار خلق وين يفغني وفرد في اللاس داخيس شهادة الزور إذا ماذا قلنا أثو خبركم في البلان إدي فغن قمي كبنادم واستقال المعنى سيدي ربي ما فقام الصبح المدى العشاء بلا المكلام بلا تيسيد يقال صلى الله عليه وسلم رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش شحال ذوين يوزامن إن ذا مغول وديا إن هذه الصحة المدى العشاء يعني يصر بي كان الرازي يعني يصر بي فان على خطر ويخدم على القيمة الصيام ويزرع فاشي في زدي فكار بالصيام المفترات يلقى التوالي المفترات سيديا ياخذ الوخر وذو كذا المقصد من الصيام باش الوخر في جميع المعاصي باش نشعوا الاخلاق غصن اخرى في الماكله السيد ولكن ماشي تسجيل المقصد الماكله السيد ما نوخرش ولكن باش نوخر في المعاصي مره قال صلى الله عليه وسلم ليس الصيام عن الاكل والشرب وانما الصيام عن اللغو والرفث ماشي قال صلى الله عليه وسلم الصيام ماشي في مكان وقت السيد وحدس ليس الصيام عن الاكل والشرب فقط وانما الصيام عن اللغو والرفث ولكن الصيام يند فين فغن دقمي لحد كي يقال الرسول صلى الله عليه وسلم 5 يفطر الصائم 5 السنقسم ذي الصيام نس مستفسدين على مرة الكذب ماذا قال يسكاد بيعا كي الغيبة ماذا قال تهدر في عبد الذفير تهدر في لسين ندير ما تسوي النميمة ماذا قال تسوي ذو غروا لأن المام لا يدخل الجنة المام ويكشمال الجنة المام اللي قال صلى الله عليه وسلم المام ماذا قال مقيض عن الحرام ثم هذا اللي قال الحرام ماذا قال تقول نظر من الحالف كجنا إذا أنا عقيب باللي ويكني ذين المفترات كم يقلع العبد هذا استوخر بالمفترات المعنوية يقال صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق ولا يسخر فإن شاتمه أحد أو قتله فليقل إني صائم أسيب وصام يوم دون إن أدي خدم القيد يسيسو دي الشوفو غير بياد قميص غسي يقول في ديون باش أما شو مسلي مسكرة مسيني يقول الله بلغ كني وزعما كان أقموش اللسان يتمثل لسان يرسل العبد إذا وكد يتسويني بيان إني صلى الله عليه وسلم عن معاذ بن جبل رضي الله عنه يمثل دي سقسيني يا رسول الله ألا حسب ربما فين دي سعدين دي السفر جلسونا إني استكلتك أمك يا معاذ وهل يكب الناس على وجوههم وعلى مناخرهم إلى حصائد ألسنتهم إني ذا شر يوني عبد الجهنم ماذا قلنا ماشي ذي ناس ديوي سينس أي مثلا إذا أنا عقيد دائما وأبدا تمسلتين أسيد القدس داخل الخطر النغ باش وسبحان الصيام النغ روح كان كيو بلا ماذا قلنا يشوف غاض ذي بيع يقرض الرسول صلى الله عليه وسلم راغم أنف امرئ أدرك رمضان ثم انسلخ منه ولم يغفر له إن ذا مغفول وين أردي في شهر رمضان إن ويفوق في الناس يعرف ربي يعرفوا ربي مثلا هذا يمحو ربي ذنوبنا هذا الصر ربي عيوبنا هذا غير يمحو ربي السيئات أغدي ربي غير فريدي سيد مثلا رد الجميل كيف مثلا أرجع ربي من المؤمنين أغفكر بالرحمن ويونا أغفكر بالرحمن غرسلوك النار تصرفاتنا الجميع أعمالنا هذا الصلح ربي أعمالنا غادي يفكر ربي ثقمات الخير بالرحمن الجوهرنا هذا يرفع ربي النقمة غادي ينزل ربي الرحمة غيجعل ربي من المؤمنين حق الإيمان كان يتمثل لنا أن السين الشهر رمضان هذا شوف يعطي في ربي ما شاف في مكيا ما كنتي السين ولكن في في المعاصي باش نوخر في المعصية فين يوقع ربي مرة أكو أن نصبر في حياي باش نتقرب على نصبر في الحلال باش نتقرب على الحرام كيجينا سواء اشتكي ان شاء الله اغدق في سيدي ربي ان شاء الله صيامنا ذي قيامنا اغجع من المؤمنين حق الايمان وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.